السلام عليكم، اش اخباركم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وانتم تتشاهدوا هذا الفيديو. اليوم ان شاء الله غنشوف معكم الطريقه باش تصايبوا هذه الطورطه لمناسباتكم، اعياد الميلاد، او اللي بغات تبدا هذا النوع ديال الطورطات اللي حاليا طالعين طوندونس كمشروع. عليك غير تتبعي معايا الفيديو حتى الاخر، ماشي غير تاخذي المقادير وتخرجي، ضروري تركزوا على النقط اللي غنشير لكم ليها باش ان شاء الله تنجح ولو تكون اول تجربه. هنا اول حاجه غادي نبدا بها اللي هي الجينواز. هنا كل ما احتاجيت فيها واحد الرشيشه صغيره ديال الملحه مع 4 الحبات ديال البيض. بالنسبه للبيض هانتوما شوفوا القياس ديالو، الحجم ديالو متوسط. الا كان في الثلاجه قبل من الاحسن خرجوه، ديروه هكا في شويه الماء سخون، عاد خدموا به باش دغيا يطلع لكم ويضاعف الحجم ديالو. هنا درت عليهم 8 غرام ديال السكر الفاني وكاس ديال السكر قل ربع سكر سنيده. استعملت هنا ديك السنيده تكون شويه رقيقه باش هكا ما تعذبنيش في الخدمه. هنا غادي ندوز هنا كلشي نطربوه في العجانه. الا ما كانتش عندكم العجانه فراه يكفي خدموه بالخلاط الكهربائي. المهم هنا غادي نعطيه الوقت الكافي حتى يطرب مزيان ويطلع وداك البيض تضاعف الحجم ديالو، سواء خدمته بالعجانه سواء خدمته بالخلاط الكهربائي. ضروري البيض حتى يولي على هذا الشكل هذا كيف غتشوفوا. انا هنا خدمتها على اعلى سرعه، المهم حتى وصلت لهذه النتيجه هذه. كيف تتشوفوا فاش هزيت هكا بالفوي، شوفوا دوك الخطوط اللي درت راه تيبقاو في الوجه، ما تيهبطوش نهائيا. الا وصلتوا لهذه النتيجه فعرفوا الجينواز غينجح لكم 100%. هنا بالنسبه للطحين احتاجيت كاس واحد اللي ممسوح كيف شفتوا. هنا ضروري ما نغربلو، راه مغربل من قبل ولكن غنعاود نغربلو. وهنا غادي نحاول نقسمو على 3 ولا 4 ديال الدفعات باش ندخلو في هذا البيض هذا. المهم هنا درت شويه غربلته وتنخلط هكا بالفوي من الاعلى للاسفل ومن الاسفل للاعلى. المهم حتى تندخل ديك الكميه وتنعاود نغربل تاني شويه. كيف قلت لكم هنا راه نقسم هذيك الدفعه ديال الكاس ديال العنبه حتى على 4 5 ديال المرات. المهم غير بشويه تندخلو حتى يدخل كله وما نبقاش نشوف دوك التكتلات. فهنا هاد الجينواز راه بدون سوائل. بالنسبه لبزاف ديال الاخوات طلبوا لي الجينواز، حضرت معكم طورطات بلا جينواز، وبزاف ديال البنات طلبوا لي الجينواز، وخصوصا واحد الاخت تتحكر عليا في كل فيديو. فقلت علاش لا غنلبي الرغبه بلا ما نتردد. صافي هنا عاودت الكميه الاخرى وبقيت هكا تنخلط من الاعلى للاسفل من الاسفل للاعلى. المهم حتى دخل ديك الكميه كامله. نفس الوقت ردوا البال باش داك البيض ما يهبطش. بالنسبه للاطه اللي غادي تدخل الفران فاحتاجيت هذه فيها 30 على 40. فرشت ليها ورق الزبده وغندير فيها داك الخليط، وغادي نحاول هكا نسرحو غير بشويه وبالمهل عليا حتى نوزع داك الكميه كامله على الخليط كله. وهذه راه تتبقى هاد الطريقه ديال الجينواز ماشي بحال كيفاش غادي نساليو الخليط غنضربوه مع سطح العمل، لا نهائيا ما تضربوه وما تقيسوه. صافي كيف تسرحوه تحاولوا تقادوا ليه الوجه يجي في مستوى واحد، ودخلوه مباشره للفران اللي خاصو يكون سخون من قبل، على الاقل على 200 درجه، يكون شاعل في الفوق وفي التحت. فاش ندخل لاطه تنزل الحراره ل 180 درجه وتنخليه شاعل الفوق والتحت لمده 15 دقيقه بالضبط، لا اقل ولا اكثر. صافي وتنخرجوا. المهم هنا فاش خرجت تنيت عليه غير واحد شويه تقريبا ديك 15 دقائق حتى بدا تيدفى، وقلبته وغادي نحاول هكا نحيد ليه داك ورق الزبده. وهنا ضروري تفرشوا ورق الزبده في الصينيه اللي غادي طيبوا فيها باش هكا تفادوا ما يلصقش لكم وما يتفرتتش. صافي هنا راه تنحيدها بكل سهوله، وشوفوا معايا الخفه ديالو كيفاش تجي. هنا راه تقدروا تتحكموا فيه كيف بغيتو، تشكلوا به اي حاجه بغيتو، يعني تلعبوا به كيف ما بغيتو، سواء في كيكرولي سواء في طورطات سواء في اي حاجه تتحتاج هكا الجينواز. فهذه راه ناجحه 100%، غير جربوها بعينكم مغمضين. المهم هالنتيجه قدامكم، ما نحتاجش نشكرها لكم. صافي هنا غادي ندوز نقطع بهاد السيركل الداير. تقدروا ديروا حتى مربع الا بغيتو، اولا الا ما عندكمش هكا السيركل تقدروا تقسموها غير على شكل مربعات. يعني هنا راه تعطيكم حتى ل4 ديال المربعات اولا مستطيلات. المهم صراحه ما عرفتش كيفاش الطاوه ديالكم تقدر تكون. صافي وتخدموا بها في الطورطه. هنا قطعت على 3 على شكل دائري. وهنا فاش طراسيت بالنسبه لهذا الاطار اللي عندي فراه الحواشي ديالو راه ما ماضينش، عاودت قطعت هكا بالموس وتنتحصل على هذه النتيجه هذه. المهم درتهم انا في هذا القياس اللي بغيت.
وراه تيتحيدو هكا بكل سهوله. كيف تشوفوا راه رطب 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 وهشيش وخفيف بزاف، يعني هكا حتى في الماكله فاش تجيو تاكلوه وديروا ليه الكريمه راه بحال الا تاكلوا في القطن. هنا هاد الجينواز هذا راه تيعطي حتى ل4 ديال الطبقات بالنسبه للطورطه الا بغيتو ديروها دائريه، او الا بغات ديروها حتى مربعه غيخرجوا لكم 4 ديال الطبقات، مستطيله غيخرجوا لكم 4 ديال الطبقات. خاصكم غير تعرفوا تشدوا القياس وتعرفوا كيفاش تقطعوا. بالنسبه للكريمه احتاجيت 200 مليلتر ديال الكريمه السائله، الا ما كانتش تقدروا تعوضوها غير بالكريم شونتي. المهم ديروا داكشي اللي موجود. زدت عليها 2 المعالق كبار عامرين مزيان ديال جبنه الماسكربون، حتى هي الا ما كانتش عوضوا بالجبنه اللي بغيتو. زدت عليها معلقه صغيره ديال نكهه الناطو ومعلقه صغيره ديال نكهه الفاني. صافي هنا النكهات ديروا داكشي اللي بغيتو على حسب الحشوه باش بغيتو تحشيو هذا الكيك. بما انني انا خدمت الجينواز بالفاني فبغيت الطورطه تطلع كلها في هذيك النكهه ديال الفاني ونكهه الناطا. هنا خلطت ديك الكريمه مزيان حتى طلعتها. شوفوا معايا الشكل اللي عطيتها، يعني ما تطربوهاش اكثر من القياس حتى تولي بحال شي زبده تفرتت، يعني توصل هذا القوام هذا وحبسه. فهنا راه تجي زوينه في الخدمه وحتى المذاق ديالها تيبقى زوين. صافي هنا قبل ما نحط الطبقه الاولى ديال الجينواز دهنت واحد شويه ديال الكريمه باش هكا ما تبقاش هذيك الجينواز تتحرك. وصافي وحطيت الطبقه الاولى، وبالنسبه للوجه ديالها راه هو اللي درته لتحت، وداك الوجه التحتاني هو اللي درته في الوجه. سقيت هنا غير بالحليب بارد من الثلاجه طبيعي، ما زدت فيه لا سكر لا حتى شي حاجه، غير هكاك سقيت به حتى شرب ديك الطبقه مزيان. ودرت الطبقه الثانيه ديال الكريمه صافي هنا، وحاولت نسرحها حتى تاخذ واحد المستوى واحد وتجي هكا مسطحه. موراها هنا غادي نحشي انا بالشوكولاته الدهن. ديروا الكراميل اللي بغيتو هنا، انا غير سنعطيكم افكار وشنو درت انا وتبقى لكم الاختيار. ولا جربتوا هذه الطريقه راه غتجيكم واحد النتيجه اللي تتحمق. صافي هنا زدت عليهم شويه الكركاع بعد ما هرمشوا هكا غير بيدي وزدتهم كطبقه مقرمشه في الوسط. المهم تنحسوا هكا بشي حاجه تجينا مقرمشه وحنا تناكلوا في الطورطه. زدت الطبقه الثانيه ديال الجينواز وعاودت سقيتها وشربتها بالحليب، وعاد زدت الطبقه ديال الكريمه وسرحتها تاني هنا مزيان. هنا ضروري تنحاول نسرحها ونقادها باش هكا تجي واحد الطبقه اللي مقاده، باش حتى الطورطه فاش نجي نغلفها ونقادها ما تجيش هكا مايله من شي جهه تبان ماشي متقونه. عاود درت شوكولاته الدهن، زدت شويه الكركاع اللي قطعته بيدي، وغادي ندير اخر طبقه ديال الكيك. بالنسبه هاد المره للطبقه ديال الكيك تنديرها في الوجه ديالها بهذا الشكل هذا وتنعاود نشربها بالحليب. فهاد الطورطه هذه انا درت فيها غير 3 ديال الطبقات، وكيف شفتوا الجينواز اللي عطيتكم راه تعطيت 4 ديال الطبقات. انا هنا فضلتها غير على 3 ديال الطبقات باش تجيني هي هذه. هنا ما بغيتهاش تجيني عاليه على هذا القياس اللي درت. اخر طبقه درت شويه الكريمه وحاولت هنا نقادها مزيان في الوجه حتى ليسيتها، وغلفتها بالسلوفان ودرتها في الفريغو غير على ما صيبت الكريمه. المهم ترتاح وتشد راسها فاش نجي نديمو ليها ما تخسر ما يوقع ليها والو. هنا الكريمه باش غادي نغلف نفسها نيت باش حشيت. درت هنا 200 مليلتر ديال الكريمه السائله، 125 غرام ديال جبنه الماسكربون، نكهه ديال الناطا، شويه النكهه ديال الفاني، وطلعتها حتى وصلتها للقوام اللي بغيت، ما تكونش طالعه بزاف يعني حتى تولي تفرتت كيف الزبده. صافي ومباشره هنا غنديرها في هذا البوش هذا، والراس اللي استعملت راني وريته لكم. صافي هنا حاولت نقادها في هذا البوش، وهنا بعد ما بردات وتماسكات مزيان مزيان هنا غادي ندوز هكا باش نديمو ليها. راه تديمو لها بكل سهوله، ماشي بحال وهي ما مرتاحاش وما بارداش، يعني ماشي غير هكا تحشيوها وتدوزو مباشره تخدموا بها. ضروري تخلوها في الفريغو على الاقل 10 دقائق حتى تشد راسها وديك الكريمه تتلصق مع بعضياتها وتدخل في الجينواز وتقاد. خليت واحد شويه ديال الكريمه، ما درتش كلشي في البوش، هكا غير باش نقاد دوك الجوانب وتنحاول هكا ليسي داكشي مزيان. راه هاد الكريمه هادي بهاد الطريقه تتخدم بكل سهوله وتتجي متقونه متقونه وكانكم خادمين بالكريمه ديال الشوكولاط اولا الكاناج ديال الشوكولاط. هنا وغندور عليه بهذا التزيين هذا البسيط اللي اي مبتدئه غتعرف ديرو، واي وحده ولو عمرها صايبات شي طورطه غتعرف تصايب هذا التزيين. راه تيجي متقون متقون ديالها، تيجي تيحمق اللي شافو يحلف عليها انها خارجه من افخم باتيسري.
بالنسبه للتزيين اللي غادي ندير في الوجه اللي هما هاد الوريدات اللي تيكونوا ديال البلاستيك، راهم خاصين بتزيين الحلويات والطورطه. احسن تختاروا هادو ماشي هادوك الوريدات اللي تيكون التحت ديالهم بحال الا فيهم واحد السليك، فهادوك صراحه ما زوينينش وماشي صحيين. صافي هنا حاولت نفرق هادوك الوريدات وهكا ندور على الطورطه كلها هاد الشكل هذا، بحال شي تاج ديال الورد. وهنا راه تقدروا تبدلوا الالوان ديال هاد الوريدات، مثلا الا كان عندكم وليه ديروا ليه الشيبي، كانت عندكم بنيته ديروا ليها الغوز. صافي وتديروا في الوسط تزينوا غير بشي حاجه هكا بسيطه. صافي وراه تطلع الطورطه فنه اروع ما ممكن تشوف عينكم، ومن ارقى الطورطات اللي ممكن لكم توجدوا لصحابات المشاريع الصغيره اللي بادين هكا من ديورهم وبغاو هكا طورطات ساهلين. فما عليكم غير بهذا النوع ديال الطورطات تتقام اقتصاديه، راه تجي تذوب في الفم داك الجينوا الزرطب والكريمه بنينه، ما تدقهم حتى شي حاجه. شحال ما كليتو منها ما غتشبعوش منها. فما انا ما تنبخل عليكم بحتى شي معلومه، ما تبخلوش عليا من ارائكم تعليقاتكم المحفزه والمشجعه. الا كنتوا اول مره تشوفوا القناه مرحبا بكم والف مرحبا بكم. قبل ما تخرجوا ما تنسوش تشتركوا الا كنتوا جداد وفعلوا زر الجرس باش دائما توصلوا بالجديد. كالعاده المقادير غتلقاوها في صندوق الوصف. بغيتوا المزيد من الطورطات السهله والبسيطه والناجحه غترجعوا لقناتي، غتلقاو بزاف ديال الوصفات وحده تنسيكم في الاخرى. نتمنى تجربوهم، ولا جربتوا شي حاجه بالصحه والراحه. ونتلاقاو في فيديو جديد ووصفه جديده باذن الله. السلام عليكم، خليتكم على خير.